الرجاويين كانوا حاقدين على وليد الركراكي حيت ما كانش كيعيط على شي اسماء معينه، وغيزيدوا يحقدوا عليه من مور الهضرة اللي قال فاش سال اللائحه. غنهضروا على هذا الشيء كامل في الفيديو ديال اليوم. واش الخوت، كما كتعرفوا كاملين، اليوم الناخب الوطني وليد الركراكي عطى اللائحة اللي غتكون في وديتي البرازيل والبيرو، وكما كان متوقع اسماء جديدة تواجدوا في اللائحه. غنبداو بحراسه المرمى. حراسة المرمى اللي فيها ياسين بونو، منير المحمدي، رضا التكناوتي. هادو ثلاثة الحراس اللي كانوا معنا ومشاو معنا للمونديال. نضاف عليهم الحارس ديال الفتح الرباطي مهدي بن عبيد. غندوزو لخط الدفاع. خط الدفاع عندنا ال capitaine غانم سايس، نايف اكرد، جواد الياميق، شادي رياض. شادي رياض اللي صراحة لعب باقي صغير، يلاه ولد 2003 وغيجي غيلعب في المونديال، يعني هذا راه مكسب. لعب يلاه عنده 20 عام ولا مازال ما كملهاش، غيولي عندنا صخرة في الدفاع وكيلعب مع البارسا، بارسا بي زعما وكذا. من بعد شادي رياض عندنا اشرف حكيمي، ايوب العمراوي. ايوب العمراوي اللي بزاف ما كيعرفوش، ولكن صراحة حتى هو باقي صغير. ايوب العمراوي كيلعب مع نيس، ظهير يسار، يلاه تزاد صاحبي، يلاه فوقاش تزاد؟ 14 ماي 2004. الدري باقي صغير و18 عام صاحبي، ولعب مع نيس، لعب ثلاثة الماتشات متابعين وسجل في الماتش ديالهم ضد شريف تيراسبول في دوري المؤتمرات. وهذه راه حاجة مزيانه، راه محتاجين حنا الشباب في المنتخب، محتاجين للتطعيم. من مور ايوب العمراوي كنلقاو نصير المزراوي. نصير المزراوي اللي عاد رجع من الاصابة وديك التضاعفات اللي جاتو من مور كورونا، كنلقاوه متواجد في اللائحه. وضروري نصير المزراوي الباير صاحبي، ما جاتش ما تعيط ليهش. عندنا اشرف داري. اشرف داري انا ما مهم ما نقول والو. يحيى عطية الله. يحيى عطية الله علاش جا؟ يقدر يكون ماشي على الاداء اللي كيقدم مع الوداد، ولكن راه داكشي اللي دار في المونديال راه شاف عليه باش يبقى يحضر معنا في اللائحه. وعندنا عبد الكبير ابقار. عبد الكبير ابقار اللي كيلعب مع ديبورتيفو الافيس، وتا هو اللاعب باقي صغير، ولد 99. شحال عنده من عام؟ 24 عام. عبد الكبير ابقار يجي تا هو كيلعب في ليغ 2 ديال كيلعب في الليغا سانتاندير في الدرجة الثانية زعما، ولكن المهم ربح كبير. اشوف اي مدافع جا راه ينفعنا. خصنا مدافعين يكونوا بنفس الجودة ديال الاساسيين اللي هما اكرد وسايس، حيت راه فاش تصابوا راه المهم راه شفتوا كلشي شنو وقع. غنمشيو لوسط الميدان. وسط الميدان عندنا ال gladiateur سفيان امرابط، عز الدين اوناحي، عبد الحميد الصابيري، وعندنا واحد الاسم جديد اللي هو ياسين قشطه. ياسين قشطه كيلعب في لو هافر الفرنسي، من مواليد 25 فيفري 2002، يعني عنده 21 عام، حتى هو دري صغير. مرحبا به في المنتخب. ما كنعرفوش شخصيا وما شفتش لعبه، ولكن مرحبا. المهم كنشهدوا العودة ديال عمران لوزه، بلال الخنوس وبنجامان شواري. بنيامين شواري تا هو لاعب باقي صغير، كيلعب في سانت ايتيان. شحال في عمره؟ 13 نوفمبر 2001. المهم بحال هاد الدراري هادو، بحال هاد الشباب هادو، شادي رياض، ايوب العمراوي، بنيامين بوشواري، عبد ياسين قشطه، بحال هاد الدراري خصنا نجيبوهم. هذا هو ال plan. غتجيب هذاك غيدخل معنا، سوا لعب سوا ما لعبش، ولكن هذاك راه مهم، كتخليه عندك المنتخب ديالك، نهار غتحتاجو غتعيط ليه، حيت déjà انت اللي عيطتي ليه. اما الا مشى لعب مع دوك البراش ديال فرنسا ولا البراش ديال بلجيكا ولا كذا، راه تما غتوحل بالرجوله. وكما قال الركراكي، قال لك اللي بغى المنتخب راه الابواب مفتوحه، حنا ما كنطلبوا حتى واحد باش يجي يلعب معنا المنتخب. غندوزو للهجوم. الهجوم عندنا المتالق حكيم زياش برفقة عبد الرزاق حمد الله ووليد شديره. كنا كنتفقوا انهم ما قدموش واحد الاداء في كاس العالم، ولكن ماشي مشكل. راه اي لاعب كان غاب واحد الفترة على المنتخب ولا غيجي اول مرة للمنتخب وغتدخلوا في تظاهرة كبيرة بحال كاس العالم، راه ضروري غيكون المردود ديالو ماشي حتى لهي. المهم عندنا عبد الصمد الزلزولي، لا هضره هذه، يستاهل بكل جداره واستحقاق. يوسف النصيري، الرجل الذي اعاده لنا السي وليد الركراكي من الموت، المهاجم ديالنا الاساسي. زكريا ابو خلال، انس الزروري، سفيان بوفال. سفيان بوفال وغنوقفوا هنا. سفيان بوفال، سفيان بوفال انتقل للريان القطري وما لعبش بزاف. سفيان بوفال راه طاح ليه ال niveau. انا je suis contre صراحة سفيان بوفال، واخا بنادم يقدر يقول لي انت اش كتقول. المهم عندنا اسم جديد شاب ديال رين الفرنسي، ابراهيم صلاح. ابراهيم صلاح من مواليد 30 غشت 2001، 21 عام، وعاد انتقل للرين. الركراكي الخوت على حسب ما لاحظت انه كيفكر المستقبل، يعني عنده projet خصو الاخر خصو يمشي عليه، يعني بلا ما نديرو الضغط عاوتاني على l'équipe nationale. وهاد الهضرة كنقولها ديما، ولكن صراحة النقطة ديال سفيان بوفال كنختلف انا عليها. سفيان بوفال اللي مشى الريان القطري، راه au moins كون جبتي لنا غاي سفيان رحيمي، كون جبتي ليهم، كون جبتي للمنتخب سفيان رحيمي. رحيمي راه الخدمة ديالو اللي كتهضر عليه، ماشي انا ولا الرجاويين. المهم سالينا مع اللائحه، غندوزو دابا للنقطة ديال الرجاء. الرجاء دابا راهم كاعيين. علاش اخويا مروان الرجاء كاعيين دابا؟ هما كانوا حاقدين حيت ما عيطش للزنيتي وما داش معاهم المونديال وما عيطش لسفيان الرحيم، ولكن غيزيدوا يحقدوا. علاش؟ حيت من مور ما سال السي وليد الركراكي لائحة الاسماء والاسئله، قدم le soutien ديالو الرئيس الجامعة فوزي القجع. علاش مروان قدم ليه le soutien؟ حيت شي هاد الايام هادي وراه كاملين غتكون طلعت لكم داك التصويره ديال #القجع فاسد، #القجع فاسد. يلا #القجع راه ضد الرجاء، #القجع كيشري الحكام، #القجع ما باغينش الرجاء تربح. تالين صاحبي، تالين تالين، غنبقاو نسبيو الضعف ديال الفرقة ديالنا في les autres. المهم فوزي القجع، هاد النجاح القاري اللي خدمنا ليه ووصلنا ليه، وصلنا لل demi-finale ديال ال coupe du monde ونظمنا شحال من حاجه، راه بسبب فوزي القجع. يعني بلا ما ينقص شي واحد يقول لك #القجع فاسد، تيجيب لنا الدلائل والبراهين عاد يلوم السيد. المهم واحد الحاجة اخرى، داك الفيديو اللي لحت ديال احسن الاهداف وكذا، راه كما شفتوا راه مسحوا لنا اليوتيوب البارح، مسحوا لينا البارح. فاش فقت في الصباح وكذا لقيت عاوتاني مسحينو ليا بسبب ال copyright، وعاوتاني لحت عاوتاني البارح عاوتاني مسحوه بسبب ال copyright. المهم اللي تفرج فيها الدراري بصحته، واللي ما تفرجش فيه ما عندنا ما نديرو. حنا درنا هذا الفيديو باش نوضحوا لكم الامور وباش نناقشوا شوية هادشي ديال المنتخب. المهم كنتمناو التوفيق للمنتخب ديالنا المغربي في قادم الاستحقاقات، وما تنساوش ال like وتبارطاجيو الفيديو مع اصحابكم، وما تاخذوش الامور على محمل الجد، وما تاخذوش الامور بواحد الشخصية وبواحد الحاجة زائده. تهلا.